مطالب الجماهير محاسبة شخص رضا شرف الدين وتدقيق في الحساب المالي للجمعية وتشكيك في التقرير المالي والناس اللي دايرة بالشخص رضا شرف الدين الكل. المطالب نتاعنا هي خروج شرف الدين في اسرع وقت. ما نحبوش نصعدوا، ما نحبوش نخرجوا العباد في ظل انتشار فيروس كورونا، لكن هو اللي دفعنا باش نخرجوا العباد. هو قعدنا معاه قبل ب3 شهور ووعد بجلسة خارقة للعادة وقت اللي l'Étoile عندها 52 مليار عجز كهو، ومن بعد 3 شهور يفاجئنا ب 82 مليار عجز. العجز الكل كاين متسبب فيه الشخص رضا شرف الدين، يحب يولي يملك l'Étoile 100%. l'Étoile ما ينجم يملكها حتى شخص، l'Étoile هي ملك الجمهور. اليوم ال groupات اللي تحركت وجمهور l'Étoile اللي تحركت رافضين دار جنيح، رافضين دار شرف الدين، ورافضين دار ادريس. اليوم ال groupات اللي تحركت تحركوا من اجل جمعياتهم فقط، ماناش من اجل حتى عائله، ما عم بالنا بحتى واحد، باش نحاربوهم الكل وباش نحاسبوهم الكل وباش نحاسبوا الناس اللي تولت المناصب طيلة 8 سنوات، هما اللي تسبوا في الازمات هذه الكل. الحل بالنسبة ل l'Étoile هي جلسه خارقة للعاده. نحبوا نقحوا قانون جمعيتنا بحكم ال groupات اللي موجودة الكل، وكل واحد ينتمي لعائلة النجم الرياضي الساحلي او الجمهور النجم الرياضي الساحلي عنده les cartes d'adhérent، هي بطاقة الانخراط. بطاقة الانخراط هذه من حقك بها تنقح بها قانون جمعيتك. نحبوا نقحوا قانون جمعيتنا. الماكينة نتاع les cartes d'adhérent هذه، كيف نطالبوا ب les cartes d'adhérent يقولوا لنا ما تجيوش لل local، تجيو للمعمل. الماكينة نتاع les cartes d'adhérent اللي هي ملك الجمهور واللي هي تدخل فلوس l'Étoile هي في المعمل، حاطها هو باش العمال نتاعو يعملوا les cartes d'adhérent، باش هو يحط العباد يصوتوا له كيف ما يحب. الشخص رضا شرف الدين معروف كيف جا l'Étoile، جا l'Étoile باحتجاجات كيف هكا. نحينا شخص حافظ حميد باش نجيبوا ما خير، جانا ما اشوم، ومازلنا باش نحيو ومازلنا باش نحاربوا على خاطر l'Étoile، وكل شيء سلمي، ونهار 11 بيناتنا.